بسم الله. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يعطيك العافية معلم سامي. يعافيك السلام عمار. بدنا خلطة للسعال على ان كيفك. شاء الله موجودة. بدي شيء قوي على كيفك. ان شاء الله موجودة. بس يا ريت تشرح للعالم شلون الخلطة تسويها. ان شاء الله موجودة بإذن الله تعالى. اول شيء عندك زعتر بري للسعال. زعتر بري. زعتر بري للسعال كثير كويس ممتاز حلو. هاي الزعتر البري. في عندك هذا النعناع البري، نعناع بري يطلع بالعجبال وما العجبال بري، نعناع بري. نعناع بري كل مكان يطلع. تمام. هاي تشكيلة الزبرات مخلطة جاهزة من كل شيء، مليسة وما مليسة كاملة. نجي هنا في عندنا هذا اللومي، واحد يخلط معها 4-5 حبات، عند الغلي تتكسر تخلط معاها. تجي هنا قطعتين زنجبيل، الزنجبيل كثير كويس، قطعتين 4 زنجبيل، شوية شاي أحمر، شاي الأحمر معروف. وهاي تجي هنا على الميزان. في عندك إكليل الجبل. إكليل الجبل. إكليل الجبل، مزهورات إكليل الجبل. هاي إكليل الجبل. فهمت علي؟ إذا تخلط لك شوية منها. إكليل الجبل. طبعا أنا كثير كويسة. ما شاء الله. ومجربة يعني مو أول مرة، وناس تشاف عليها إن شاء الله بإذن الله. يا سيدي الله يعطيك العافية معلم سامي ويجزيك الخير. هاي خلطة جاهزة 100%. طبعا أنا مجرب الخلطة هاي قبل هالمرة، يعني كانت في سعال مستعصي صار لمدة شهر، وما شاء الله من أول يوم راح الحمد لله رب العالمين. هاي هي خلطة. يا الله إن شاء الله الله يجزيك الخير معلم سامي.